بزاف منكم طلب ليا التنقيط ديال الفروماج. اليوم بحول الله غادي يكون مخصص فقط للجبن هكذا مثلثات. غادي نحاول ندير معكم الغالبية ديال les marques الموجودة في الاسواق المغربية، غنشوفوا التنقيط تاع المكونات ديالها. على بركة الله غنبدا باول نوع، هذا اللي كيبان قدامكم. التنقيط كما شفتوا هو 34%، التنقيط شوية متوسط، ولكن الاشكال اللي فيه بزاف، يعني كمية كبيرة ديال الدهون المشبعة المضرة بالصحة. غادي ندوزو لهذا النوع الثاني كما غتشوفوا معايا. هنايا غادي نسكانيو الكود. التنقيط اللي غيطلع لينا حتى هو تقريبا بحال الاول، 33%. التنقيط ما بيهش نفس الشيء، الاشكال ديال الدهون المشبعة 17 غرام تقريبا، بالاضافة للاملاح هكذا، يعني كاين فيه واحد الكمية ديال الملح. غندوزو للنوع الثالث، هذا اللي كتشوفوا قدامكم، 30%، حتى هو شوية ما بيهش ولكن نقص على الاولى، نفس الشيء، الكمية شوية زايدة ديال الدهون المشبعة والاملاح، يعني الملح راها موجودة فيه، ولكن بالنسبة للكميه تاع البروتينات راه كمية اللي يعني مزيانه. غندوزو لهذا النوع هذا، حتى هو الماركة معروفة، التنقيط ديالو اللي غيطلع لينا على الشاشة هو هذا، 4%. هذا الصراحة التنقيط تاعو خايب بزاف، مواد حافظه فيه، في 5 الانواع ديال المواد الحافظة، بالاضافة للدهون المشبعة كاينه تقريبا 12 غرام اللي كاينه فيه. غنشوفوا هاد النوع، هاد المارك الصراحة بحرا بانت مؤخرا، التنقيط تاعها حتى هي 3%، تنقيط خايب بزاف، نفس الشيء، الدهون المشبعة بالاضافة les additifs، مواد حافظه، في جوج ديال الانواع اللي كيشكلوا يعني خطر على الصحة ديال المستهلك، بالاضافة يعني في واحد النسبة ديال السكريات. غادي نمشيو لهاد النوع هذا، هاد la marque قديمة معروفة، يعني شحال هذا وهي كاينه. غنشوفوا التنقيط ديالها هنايا، غادي نحاولوا نسكانيو الكود نشوفوا التنقيط شحال غتعطينا. هنا غادي يطلع قدامكم النقطة ديال حتى هي هذه 0% تقريبا، والو، هذه الكارثة، هذه بيناتهم كاملين يعني خايبة بزاف. هذه فيها 4 ديال les additifs ديال المواد الحافظة. بالنسبة للملح كاينه، يعني كاين شوية مالح، وبالاضافة دائما لاشكال ديال الدهون المشبعة. غنجيو لهاد la marque، هذه معروفة تقريبا كلشي كيستعملها من شحال هادي. التنقيط تاعها حتى هي 3%، التنقيط خايب بزاف، فيها 4 الانواع ديال المواد الحافظة. فاش كنقول مواد حافظه راه يعني كتشكل خطر. غادي نشوفوا هاد النوع هذا، الصراحة مؤخرا يلاه بان، انا ما التنقيط ديالو هو 49%. صراحة التنقيط ما بيش مزيان، بروتينات فيه كاينين فيه. بالنسبة للدهون المشبعة مقارنة بالاخرين راها ناقصه 1 غرام، هادشي طلع ليه النقطة، ولكن باقي الاشكال ديال المواد الحافظة اللي كاينه فيه. هاد النوع هذا فقط بالنكهه ديال الجبن الاحمر، التنقيط تاعو هو 4%، يعني التنقيط اللي خايب. بالنسبة للنوع الاخر اللي غنشوفوه هي هاد la marque هادي اللي الصراحة موجودة من شحال هذا، ماركة اللي معروفة. هنا شوفوا التنقيط تاعها شحال غادي يطلع معانا. بالنسبة للتنقيط اللي عطاتني هو 36%، التنقيط اللي باقي هابط. الحاجة اللي فيها مزيانه ان الكمية ديال الدهون المشبعة كما غتشوفوا معايا ناقصه، فيها 2.11 غرام فقط، ولكن الاشكال في المواد الحافظة اللي كاينه، يعني 5 الانواع اللي كتشكل خطر لصحة الانسان. نتمنى انكم استفدتوا من la vidéo. اللي بغى اي منتوج يخلي لي في التعاليق.